هاي بنات، ازيكم؟ عاملين ايه؟ معاكم ايمه. رجعت لكم النهارده في فيديو جديد، فيديو كله ستايل وجمال. بجد انت لو زهقتي من شعرك الطويل وبتفكري كده في لوك مختلف جريء جميل جديد، فانت كده في الفيديو الصح. يلا بينا هنتكلم على اجمل واشيك قصات الشعر القصير اللي هتغير شكلك تماما وهيديكي طاقة وحيوية كده. يلا بينا، جهزي قهوتك وخليكي معايا في الفيديو للنهاية. هتشوفي اجمل قصات الشعر مختلفة وجريئة. وطبعا ما ننساش طبعا ان قصات الشعر القصير او القصات المدرج ده دايما بيكون ترند ومناسب لكل الاعمار. فمجموعة القصات النهاردة هتختاري منها القصات اللي هتعجبك. عندنا مثلا قصة البوب الكلاسيكي، دي قصة بتناسب جميع البنات اللي اللي بيحبوا اللوك الناعم المرتب، بيبرز ملامح الوجه بطريقة جميلة. عندنا برضو في فيديو قصة البيكسي كات، هي جريئة جدا وعملية، بتناسب البنات اللي بتحب اللوك السريع اللي ما بتاخدش وقت في التسريح، بيكون سهل وبسيط خالص. وفي عندنا طبعا ما ننساش الكاري الفرنساوي، ده الترند ده. يعني مش عايزه اقول لكم القصه دي بجد في منتهى الجمال، انا شخصيا بعشقها جدا. ومعانا كمان في الفيديو قصة اللوب كات، دي زي قصة البوب بس اطول شوية، بتكون يعني عند الكتفين. وده طبعا اختيار مناسب للي حابه تقص شعرها وتعمل لوك مختلف بس مش عايزاه تقصه بطريقه كبيره. وفي طبعا عندنا الشعر المدرج، ده بيناسب جدا الشعر الخفيف، بيديله كثافه عاليه وبيدي طبقات للشعر بيظهروا ان هو كثيف. ده طبعا زي ما قلت لكم ده مناسب للشعر الخفيف. ودي كانت مجموعتنا من اجمل قصات الشعر القصير النهارده. يا ريت تقولوا لي في التعليقات ايه اكتر قصه عجبتكم، ولو عندكم اي سؤال وحابين تشوفوا الفيديوهات اكتر عن قصات الشعر اكتبوا لي في التعليقات. وطبعا ما تنسونيش طبعا باللايك للفيديو، وطبعا ما تنسوش الاشتراك في القناه وتفعلوا الجرس عشان يوصل لكم كل جديد من ايمه. بحبكم جدا كتير كتير، واشوفكم على خير في الفيديو الجاي، وباي باي.